السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على الحبيب المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي واخواتي في كل مكان، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. يا ريت لو مشتركتوش في القناة تشتركوا وتفعلوا زر الجرس، ويا ريت لايكات كتير جدا جدا على الفيديو ده. ونقول مع بعض أسعار بورصة الطيور اليوم الخميس 14/11. السعر المعلن للفراخ البيضاء 70 جنيه، المستهلك 80 جنيه. الفراخ الساسو المعلن 92، المستهلك 102 جنيه. ويا ريت ما تشتري